الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر. بورقكم راكن انتكاها. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر. فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم. فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا
أو بعض يوم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر بورقكم راكن انتكاها فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر بورقكم
راكن انتكاها فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا